بعد فقرار عند المساعد الحكم. عندنا اللعبة اللي صارت فيها بلبلة، الحكم جريب حوالي 5 ياردات من اللعبة، زاوية الرؤية واضحة، ما مش أحد مغطي على الحكم. لو نشوفه المهاجم المنامة غيث طاف الأول، طاف الثاني، إعاقة واضحة من قبل مدافع الاتحاد، وزاوية الحكم من أحسن الزوايا، من أحسن المواقف. يعني شلون الحكم ما أخذ قرار فيها ما ندري، ولكن لعبة واضحة. غيث لاعب المنامة لعب الكرة، دخول إعاقة من مدافع الاتحاد، فالمفروض ركلة جزاء وإنذار لاعب الاتحاد. لعبة واضحة كانت، ما في مدافعين مغطين أو لاعبين مغطين على زاوية الرؤية عند الحكم، والحكم قريب جدا من اللعبة 5 ياردات. المفروض يعني حط صفارة يعني رفع صفارة وتراجع، يعني هي نوع للشك عند الحكم هل هي ركلة جزاء أم لا. فانلعبت الكرة، لو نشوف شو اللي صار بعد الحادث، انتقلت الكرة من جهة هجمة أو خطأ لصالح المنامة داخل 18.